لا فيلق الشام كتيبة أسود الحمزة تأثر الميليشيا الكردي. منين انت؟ طلع فيني هون، شيل قبعتك، شيل قبعتك. منين انت؟ من عفرين اخوي. من عفرين؟ ايه. ضابط؟ لا اخوي. انت؟ من عفرين. الضابط؟ لا عسكري. انت؟ من جلمة. من جلمة؟ ايه. ايش عسكري؟ ايه. ضابط. مين صوبك؟ مين صوب؟ رفقاتي. رفقاتك، تمام. الله اكبر، الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر. كم واحد بجوا؟ انا جديد جيت. الله اكبر، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بس؟